شباب اللي يعاني من ضعف التدفئة هذا البوابات، شوف شنو المشكلة بسيطة، لا تروح ولا تجي. فهاي يجي لاستيكة تحول تسوي عندك ضعف بالفاكيوم، تتراكم الأتربة. شوف شوفوا شباب، هاي الأتربة هاي عبارة عن خريطة تقسم بين البوابات، تتراكم الأتربة تسوي ضعف بالتحويل، يسوي الفاكيوم اللي يسحب هواء، يسحب أتربة. شوف هاي جدا بسيطة، بس تفتحها تنظفها تغسلها، لاستيكة هاي شغلتها بسيطة، ما ترجع تغسلها وتشدها. حبيت أفيدكم هاي المعلومة البسيطة.